السلام عليكم، شلونكم؟ مشتاقين. منشور جديد نسمع سوية. أدري بعلاقتنا مستحيل تدوم، أدري بعلاقتنا مستحيل تدوم، وأعرف هي قسمة وأنت ما مقسوم. أودعك مبتسم والجرح فوق هدوم، وارجع من عشرتك منتصر مهزوم. لا ينشغل بالك أمنان بخير، بس هنان عبرة وحرقة بالبلعوم. إي عايش بعد نتنفس بلياك، نتماسك ولكن بي شي مهدوم. من تفكيري شلتك غير عني تغيب، اش عدهن ذكرياتك يجن وقت النوم. وشنو معناها أفكر بيك عود أنساك، وشنو معناها عفتك ما تركتك يوم. من ينذكر اسمك مني تطلع آخ، حتى وأنا قاعد أحس روحي تقوم. بفراقك محصد أجر لو مأثوم، شو تارك صلاتي ومستمر بالصوم. خايف مطمئن ما شفت بيه هيج إحساس، بي قسوة الجاني ودعوة المظلوم. أريدك لو كرهتك عفت لو مشتاق، أريدك لو كرهتك عفت لو مشتاق. أنساك أبقى أحبك بعد ما معلوم، أنساك أبقى أحبك بعد ما معلوم. أتمنى تعجبكم عيوني. أخوكم شاهين، في أمان الله.